بدنا نولع تحت النار، هاي اول شيء، هاي اول بدايتها، بدنا نقمعها. نحطهم على النار. هيدا قمعنا الباذنجان. بعد ما نقمع الباذنجان بدنا نحط لهم شقفة بيضة. هاي الشقفة البيضة بدنا نسكرها فيهم مشان يطلع باذنجان أبيض، إذا ما حطيت الشقفة بيضة ما بيطلع باذنجان أبيض. بعدين بدنا نتقلهم، نتقلهم بطنجرة تانية فيها مي. بس يستوي الباذنجان هون، حسوا إنه استوى شوي، بدنا نروح على مرحلة تانية.